أنا والبحر. الرذاذ يلطم وجهي، يحث الرمل بلا هوادة، تفزع عيوني الخائرة فأغمض الجفون، ويهيج البحر مؤذنا بحلول الصلاة. قيام والموج عاتم، ركوع والموج في انحناء، سجود والموج انكسر، أسمعه في تسبيحاته الصرمدية. يغرقني الماء فجأة فإذا بي أنساب، بل أغرق وأغرق، هاتيك الظلمات تلفني، تجذبني نحو الغياهب، ولا أذكر بعدها شيئا سوى أني أسمع هزيم الرعد في سراديب الماء، والحوت الأكبر يصدر أنين الناي، فلا أدري أبكاء هو أم مناجات. ليتني أعلم مبعث الصوت فأنخرط في جوقة الذاكرين. أكاد أتعرف صوتا آخر سمعت عنه، قرأت عنه، آمنت به وهو هناك. يونس بن متى، أهذا أنت؟ هكذا ينبعث صوتك الآدمي انكسارا وأوبة إلى الله؟ تسبيحاتك تخرق المحيط، تقفز الحيتان الأخرى في رقصتها، في جذبتها، وتعزف سمفونية الأنبياء الأوابين. ها حوتك المنتقى يتململ حاملا شيئا عظيما لا يقوى على آهاته العائدة به إلى الحياض، فيقذف اليونس الجليل على عتبات الموج زلفا. يسجد البحر مرة أخرى ليمضي اليونس إلى مأواه وستره الموعود. سبحانك إني كنت من الظالمين. أرددها معك يا نبي الله بكل اللغات، أبكي وأصيح خاشعا مرتعشا وجلا على هاتيك الصخور. يلطمني موج أرعن فأصحو من غفوة أو سنة داهمتني، وأنا أتأمل بحرك يا الله. من أكون أمامه؟ حبة رمل، قطرة من قطراته، مخلوق من مخلوقاته. سبحان سبحان سبحان.